حنا دابا دخلنا لواحد المرحلة اللي مهمة بزاف، هو أنه كيفاش غنتحولوا من هذا النيفو هذا لهذا النيفو هذا. تبعوا معايا باش تعرفوا كيفاش. قبل ما نبدا بغيت نشكركم على أي واحد كيتفاعل معايا مع الفيديوهات ديالي، شكرا لكم بزاف. وما تنساوش كومونتير، لايك، سيف لهذا الفيديو هذا، بارطاجي الا قدرتي علاش لا مع الناس اللي ديجا انتريسين بهادشي ديال الجيمنج. يلا نبداو. اول حاجه غادي نمشيو هي نطلعوا الفوق، نبركوا على ويندو، غنهبطوا تحت عند باكيج ماناجر، غادي ندخلوا عند باكيج ماناجر، غادي نمشيو عند الخانه ديال يونيتي ريجستري، وغادي نكتبوا تايل ماب، وغيطلعوا لكم هاد جوج ديال لي زوبسيون، خاصكم ضروري تيليشارجيهم عندكم في يونيتي. من موراها ما تيليشارجيهم ويلا تكملوا معايا الشرح. وغنطلعوا عند ويندو وغنهبطوا لتحت عند 2 دي، وغادي نبركوا عليها وغنمشيو نختاروا تايل باليت. من موراها فاش تطلع لنا هاد الخانه هادي غادي نجرها وغادي نحطها حدا الخانه ديال هايراركي. اوكي. من موراها هاد الخانه ديال الجيمز سين جيمز غادي نجرها نحطها حدا الخانه ديال السين باش نقاد الواجهه ديالي في البروغرام ديالي ونخدم وانا مرتاح وكيبان لي كاع داكشي اللي كندير، وباش نتوما تفهموا شنو كندير. ومن مورا غنمشي عند هيراركي، غنبرك على ديك البلاصه اللي فوق، وغادي نهبط عند 2 دي اوبجيكت، وغنمشي عند تايل مابس، وغادي نمشي نختار ريكتانجل كما كتشوفوا، وغادي نبرك على تايل مابس باش نشوف الانسبكتور ديالها واش كلشي هو هذاك. وانا في هذه الحاله هذه لقيت كلشي هو هذاك. اصلا تيكونوا الديفولت بارامتر تيكونوا هما هادو، كاين ما تحتاجش عاد انك تبيريفي. وغادي نرجع عند هاد تايل باليت باش نبقاو محافظين على ديك الخانه ديالنا اللي غادي نخدموا فيها. هنايا غادي نهبط لتحت عند الاسيتس ديالي في الدوسي اللي حاط فيه التصويره اللي غادي نخدم فيها، وكما كتشوفوا هذه هي التصويره اللي غادي نخدم عليها، فيها بزاف ديال المكونات، وهادو هما اللي يكونوا المكونات ديال الارضيه ديالنا. انا هنايا عطيتها في البارامتر درت ليها بيكسل بير يونيت، درت ليها 100، وفوق درت ليها مالتيبلاي، وهبطت لتحت عند بوينت نو فلتر، اختارت بالضبط هاد بوينت نو فلتر في هاد الخانه هادي. موراها انت غادي تكليكي ابلاي. مور ما دير هادشي غتكليكي ابلاي باش يكون عندك داكشي هو هذاك ناضي. وموراها غادي تفتح سبرايت اديتور كما درت انايا صافي. موراها غنمشي لهاد السلايس هادي وغادي نخليها اوتوماتيك. وهنا علاش انا درت في الاول مالتيبلاي كما كتشوفوا، حيت عندي في هاد التصوير هادي بزاف ديال العناصر، يعني عناصر متعدده، داكشي علاش درت مالتيبلاي. هنا غنمشي عند سلايس غنخليها اوتوماتيك، غادي نبرك على سلايس وغنمشي لفوق وغادي نبرك على ابلاي. صافي شنو غدير موراها؟ غتشد هاد البيكتشر هادي ديالك، مور ما درت ليها هاد العمليه هادي غادي تجرها وغتحطها في هاد تايل باليت، وغتفتح عندك الدوسي، انت غتختار الدوسي اللي فين باغي تحطها صافي، ودير سيليكت فولدر. انا في الحاله ديالي ما غاديش ندير حتى شي حاجه حيت عندي كلشي واجد مبريباري باش ما نضيع عليكمش الوقت. دابا كنشرح لكم باش نتوما غتفهموا الخطوات كيفاش. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نمشي عند هاد هيراركي وغادي نختار ديك الجراوند القديمه اللي كتشوفوا، هو داك المستطيل الابيض غادي نحيدو حيت ما بقيتش محتاجو، حيت دابا انا باغي نطور الجيم ديالي شي حاجه اللي واعره بزاف اللي تكون عاطيه للعين. من موراها غادي نرجع عند هاد تايل باليت كما كتشوفوا، غادي نختار العنصر اللي بغيت انا، الشكل اللي غادي نبني به الارضيه ديالي صافي، وكنبرك على هذيك الفرشه اللي الفوق وكنبدا نستف في السين ديالي كما بغيت كما كتشوفوا. وانا بينت لكم هنا في السين ديال الجيم كيفاش غادي يكون كيبان داكشي، غادي تولي بروفيشنال. هنا هاد الايكون ديال الكاميرا غادي نسدها باش ما تبرزنيش في الخدمه ديالي. صافي دابا غادي نسرع الفيديو حيت هادشي راه باين كيما وريت لكم كيفاش انك تاخذ داك الشكل تحطو في التيران ديالك ولا الانفايرمنت ديالك. انت شنو غدير صافي، ولا انت غتحط داكشي على الذوق ديالك والشكل اللي انت باغيه والابداع ديالك والمخيله ديالك. داكشي غادي نسرع دابا هاد اللقطه هادي باش ما نطولش عليكم الشرح. صافي كنظن انا نكتفي بهذا الشكل هذا باش ما نطولش. وغنمشي عند هيراركي وغادي نهبط لتحت عند هاد الجريد تايل ماب، وغادي نمشي عند الانسبكتور ديالها وغادي ندير تايل ماب كولايدر 2 دي باش ندير ليها الكولايدر ديالها. اللي ما عرفش الكولايدر ديالها شنو كيدير، رجع الفيديوهات القدام راني شارح داك الشيء بالتفصيل وغتفهموا. وعندك هو ريجيد بادي. هنا غادي نخدموا الجيم ديالنا كما كتشوفوا، ها هو الشكل ولا كيبان عاطي للعين، غير هو انا في التنقاز ديال اللاعب كيبان التنقاز ديالو ثقيل. غنهبط لتحت عند الانسبكتور ديال اللاعب وغنمشي عند السكريبت اللي درنا انا وياكم في الفيديوهات اللي فاتوا. هذيك لا فالور ديال الجامب غادي نزيد فيها القدر اللي انا مناسبني على عيني وصافي. وكما كتشوفوا ها هو اللاعب ولا كينقز مزيان. وكذلك في الريجيد بادي ديال هذا اللاعب هذا ما تنساوش انكم تكوشيو على هاد الخانه هذه ديال كونسترين، وغتهبط لتحت غتلقى هذيك فريز روتيشن على زد وكوشيها باش يكون اللاعب ديالك ما كيديرش روتيشن على زد اكسيس. صافي الجيم ديالنا ناضيه، هو داكشي دابا ايزي ناضي كناضي. شنو غادي نديرو دابا؟ كاين واحد المشكل هو انه داك التيران اللي درت كامل ما تيبانش. علاش؟ هادشي هو اللي غادي نتعلمو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله. نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش انكم تفعلوا مع هذا الفيديو ده لايك كومونتير بارطاج وسيف. ركزوا لي على لي كومونتير ولي لايك والسيف، هادو غادي يعاونوا الفيديو يطلع عند ناس اخرين ان شاء الله. يعني ماشي بالضروره انك تبارطاجي، غير هادو راهم كافيين بزاف بالنسبه للتيك توك. وشكرا لكم.